بيضة طماطة بصلة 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 بيضة طماطة بصل بيضة طماطة بصل بيضة طماطة. السلام عليكم. وعليكم السلام. ها؟ بصل، خيار، شو اسمه؟ اوه، خرب حظك. بصل بيضة طماطة بصل بيضة طماطة. ها؟ بصل بيضة طماطة بصل بيضة طماطة بصل بيضة طماطة بصل بيضة طماطة بصل بيضة. وين رايح؟ راح اشتري شنو؟ بيض، والله خيار. اوه، خرب حظك. خل ارجع للبيت اقول لامي. استغفر الله.